السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم عندنا اتحاد العاصمة l'USMA، عندنا بسكرة رايحين يلعبوا في عنابة، راح نشوفوا راي المواطنين، يعني le meilleur qui gagne. voilà هذا ما كان، وان شاء الله يعني النتيجة تكون مليحة اي واحد فيهم. باينة l'USMA 3-0. ممكن درنا اورا. لا شوف l'USMA فريق كبير باينة، بسكرة ماهوش يبان في الساحة كيما l'USMA. Normalement 3-0 ان شاء الله. ان شاء الله تكون روح رياضية في الملعب، و les supporters لازم يكونوا في المستوى. كيفاه خاطر ولات واحد الظاهرة تاع العنف في الملاعب هذه، normalement ان شاء الله نيفيتوها. ان شاء الله احنا ماذا بينا تنقص، مازالت كاينه شوية هذه المناوشات و les supporters يدخلوا لل terrain هذيك normalement نيفيتوها كاع. نتوقع باللي l'USMA تكون خاسرة اليوم ب 2-0. Malgré عندها جمهور كبير من بصح انا نميل côté تاع مولوديه ما نحبهاش تكون رابحه، ماذا بيا تربح بالسكره. ان شاء الله يكون ماتش شباب و les supporters يكونوا bien ويخلص الماتش انتيك وما يتضربوش وهذا معك. Le score على حسابي انا يكون 2-1 évidemment، sinon اليوم ولادي يزعفوا عليا. جليل ومالك c'est des fervents supporters de l'USMA، وعندنا ثاني حباب في بسكره باش ما نزعفوهمش، ولكن l'USMA c'est la logique، c'est la logique qui voudrait que l'USMA تربح parce que عندها تاريخ، نتمناو تدي la coupe parce que حتى في الخارج في البطولات الافريقية راهي تشرفنا. ماشي حنا نفضلوا l'USMA على، ولكن la logique voudrait que l'USMA هي اللي تدي، لان تروح بعيد حتى في البطولات الافريقية ان شاء الله. هي باذن الله ان شاء الله زوج l'USMA لا دارت على la coupe هذه هي خو la coupe ما تقدرش تحقر على كل حال، mais non surtout la coupe. La coupe كانت واحد الايام JSK la grande équipe à chaque fois طيح مع جيجل deuxième division تضربها. La coupe هذه ما تقدرش تعرف. بصح على كل حال normalement l'USMA ان شاء الله يفرحونا العشية ان شاء الله. ان شاء الله يكونوا في مستوى اليوم ان شاء الله باذن الله. النتائج يا خويا واش نقول لك، انا l'USMA هي اللي تربح 2-0 ان شاء الله. كي هذو كاع جزائريين. نقدر نقول لك بالسكره ماشي سهلة، وانا واحد من l'USMA زيد نوري لك. الله يبارك. هاي انا l'USMA. وهذوك ماشي ساهلين، عمرك ولا تحقر المنافس ولا في ال ballon. Ballon terrain رجلك وعقلك واش خدمت، ولا كنت متحضر bien وعندك الركبة وعندك المخ وتشمخ تريكو يسموك انت هو برباروس. ولا حبيت انت قاعد راقد في الفراش وطايح باللي انت هو المعلم. المناصرين حاجة واحدة اخرى، انت وانا تاع l'USMA مكلاسين في le monde entier، في العالم، في كلش، في العقلية ولاد فاميليا. على بالك l'USMA فيها غير ولاد فاميليا، mais مولوديه ولاد فاميليا ما نحقروش. CRB نهض الحراج كاع ولاد الجزائر لهنا كاع capitale كاع عاصمة. والمناصرين تاع بسكره ثاني ولاد جلال وبس سيدي عقبه وهذوك وبساكره، جا بساكره كاع بزوج عيون عندنا، مربيين ما عندنا وزايدين ما عندنا، وبساكره اللي ساكنين معنا في القصبة هما الاولين كاع يتيك. وتحيا الجزائر. 1 2 3 viva l'Algérie. 1 2 3 viva l'Algérie. ان شاء الله تربح l'USMA ان شاء الله باذن الله. بالك درنا اورا. لا ان شاء الله l'USMA sûr كاع. L'USMA تدي 2-0 ان شاء الله. نشكر كاع المناصرين تاع l'USMA اللي داروا حاله البارح هنا في Alger à minuit، والله فرحونا وفوزوها غاية غاية. L'USMA 1-0. L'USMA تربح 1-0. علاش 1-0؟ انا supporter انا l'USMA، و l'USMA مليحة السنة هي والمولوديه en bien. المناصرين ان شاء الله يتفرجوا مقابله مليحة وما يديروش المشاكل، وهذه نتمناو ان شاء الله تكون مقابله روعه ان شاء الله يا رب. يعطيك الصحة. كما كنتوا تشاهدوا خوتنا المواطنين الجزائريين الاحرار، هذا كان راي المواطنين. واحد قال لك بسكره، واحد قال لك l'USMA. نتمنى ان شاء الله le meilleur qui gagne ونفرحوا لهم في زوج، وتحيا الجزائر وسلام.